ولكن يلا ان شاء الله تقولوا عشان الشباب اللي يبي اشياء ممكن يبي امور حلوه يستخدم هذه الالات. والسلام عليكم. انا بوريكم شيء بس هاي انا بوريكم كيف يصير معي اني بسوي فيها حركه. اصبر ترارا اصبروا هذه ساعة يا شباب انا بشيلكم سحب حلو يعني مره ما عندي شغايم بشيلكم سحب على هذا ب 3 مليون وبشيلكم بواحد بطة وواحد راني. لا مو راني هذه راني ازرق. لكن يلا ان شاء الله تقولوا عشان الشباب اللي يبي اشياء ممكن يبي امور حلوه يستخدم هذه الالات. والسلام عليكم. انا بوريكم شيء بس هاي انا بوريكم كيف يصير معي اني بسوي فيها حركه. اصبر ترارا اصبروا هذه ساعة يا شباب انا بشيلكم سحب حلو يعني مره ما عندي شغايم بشيلكم سحب على هذا ب 3 مليون وبشيلكم بواحد بطة وواحد راني. لا مو راني هذه راني ازرق. لكن يلا ان شاء الله تقولوا عشان الشباب اللي يبي اشياء ممكن يبي